بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. ويل لكم أيها الفريسيون المراؤون. كلمة صعبة قوي تطلع من إله حنين لما يقول يا ويلك يا فلان. طبعا كلام صعب قوي، لأن المسيح الحنين هو المسيح الديان العادل. هنكمل مع بعض في خطايا الفريسيين، واحنا قلنا المراؤون. امبارح قلنا المراؤون معناها واحد بيمسح جوخ او يتملق انسان اكبر منه في السلطان، وقلنا خطيتها ان الانسان بيخاف من الانسان اكتر من مخافته من الله. ايه الخطية التانية في كلمة الفريسية؟ فيه معنى تاني جوه كلمة المراؤون، ان الانسان يقول حاجة ويقصد حاجة تانية. يعني دايما في كلمة كده بيقول لك شوف فلان بيقول عنك ايه وبيقول عليك ايه، اللي هو الانسان اللي يقول عليه بوشين. يعني معايا انا بيمدحني، واول ما امشي يتكلم على عيوبي، او يقول لي على مستوى المشاعر ده انت وحشني جدا جدا، واول ما امشي يقول للناس انا مش طايقه. يعني جواه حاجة واللي بيقوله حاجة تاني. يعني واقع باختصار في خطية من خطايا الكذب. وعشان كده ربنا بيلوم اي انسان عنده السلوك ده، او مش بيلومه، ده بيقول له ويل لك، لازم تبطل ريائك. ما ينفعش الانسان المسيحي يكون بلسانين. ممكن يكون في استثناء ان الانسان يتواصل بلغة اللي قدامه عشان يجذبه للمسيح، لكن مش معنى كده انه يكسر الخطية او يرائي او يقع في الرياء. لكن انا هرجع تاني واقول ان اوقات دي بقت خطية منتشرة جدا جدا، والناس فاكراها نوع من انواع النصاحة والفراسة، وازاي يعني هو بيقولوا كده اهل العالم ازاي بيسلك اموره، ان انا بديله اللي عاوز يسمعه، لكن اللي في قلبي ده حاجة تاني. انا قلت ان ما ينفعش الانسان المسيحي يكون بالشكل ده، لا بفكرين ولا برأيين ولا بلسانين، لان هو احنا برضو هنرجع للمربط، هل بنخاف ربنا اكتر ولا بنخاف من الناس اكتر؟ لسه موضوع الفريسية ده فيه خطايا كتيرة قوي، فاقول لكم صباح الخير ونكمل بكرة.